انت بتحبيني؟ دوروك هي جملتي. ها هي جملتك، ايه مزبوط. معناها لو سمحتي يا ريت تقبلي مني هذا الطوق، وإذا أنا متت شي يوم فرجي على هذا الطوق وتذكريني. لا مستحيل، أنا ما بقدر أعيش بدونك. إذا بصير لك أي شيء أنا ما بقدر أعيش أبدا. أنا بحبك لدرجة كثير كبيرة. عن جد هالمسرحية كثير حلوة، من أجمل المسرحيات اللي كتبتها أنت. طيب حضرة المخرج، الأميرة ما راح تبوس الأمير هون معقول؟ لا ما في داعي بنوب. قلت هالشي بيخلي المشهد أحلى. لا ما بيخليه حلو دروك. تمام تمام بكفي بقى استاذة، هيك ما رح يمشي الحال ابدا، هدول ما رح يمشي حالهم، ما رح اقدر كمل انا وياهم ابدا. ليش هيك عم تقول؟ برأيي نحن ممتازين.